عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة وانتم تتفرجوا في الفيديو. انا الحمد لله لاباس. déjà تويكا باش نخرج، باش نمشي، عندي قضية ومروحة للدار. حبيت نصور معاكم فيديو هذايا مني انا تحديدا وشخصيا. نقول للقناة التونسية اسمها يسرى، تعيش في مصر، نقول لها الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على اللطف، ان شاء الله ربي يعوض عليك. بالحق ربي يعطيك الصبر وربي يقويك. هذيك هي، الحمد لله. ربي كل شيء كتبه من عند ربي سبحانه. كان كاتب راهو ربي وصله بالسالم، الله غالب ماهوش كاتب. كل شيء بالكتبة، وربي ان شاء الله يعوض عليك ويفضل لك الصبية وولدك. ان شاء الله ربي يعوض عليك يا ربي في الخير وبالخير يا ربي. ربي يصبرك وكهو، الحمد لله، هذيك هي الدنيا كيف ما قلت. بالحق قلبي معاك وتأسفت برشا برشا كي ريت الفيديو. ريتو قلت لازمني نهبط فيديو ان هكا نساندك فيه، plutôt نقول لك الحمد لله، المهم انت لاباس، كل شيء يتعوض. المهم الفايدة فيك انت، فايده في صحتك انت. اما كل شيء ربي يعوضه. لا الله محمد رسول الله. وحبيت كهو، انا لله وانا اليه راجعون. الحمد لله كيف ما قلت، الحمد لله على اللطف، الحمد لله على سلامتك انت، البركة فيك انت. ان شاء الله ربي يعوض عليك يا ربي ان شاء الله، وعلى راجلك زاده بطبيعه، ربي يفضله لك وربي يفضل لك ان شاء الله اولادك اللي عندك وفضلك انت ليهم. انت الساس، انت ال base، خاطر انت الام. حبيت juste هكا باش نواسيك وكهو، يعني لله كيف ما يقولوا. و ما لقيتش الكلمات على خاطر احنا في غربة، نعرف ماهيش سهلة، واحد كي تصير معاه موقف كيف ما هكا ماهوش سهل بالكل. على الاقل حبيت هكا نساندك، وانا زاده في غربة ونعرف حاسه بيك الحقيقه، ونعرف واحد ما يحس بالجمره كان اللي يبدا معفس عليها. اما احنا اخوات في الله، وحبيت هكا juste نساندك. ومرة اخرى نقول لك ربي فضلك وربي يعوض عليك يا ربي وربي يصبرك. ونقول لكم الناس الكلكم دعاوا لها ربي يعوض عليها بالخير وربي يعطيها كل خير، ونقولوا لها الناس الكل ربي يصبرك وكهو. تويك انا ما بقى لي كان باش نقول لكم بسلامه وفي امان الله، على خاطر بردت البرة على الاخر. كنت خارجه déjà، بنتي مانيش مغطيتها بال bâche، ياخي tout d'un coup قام الريح، وليت عادة غطيتها وكل هكا هاو. ان شاء الله نتلقاو في فيديو جديد احنا ان شاء الله يا ربي نتلقاو كان في الخير. هذا فيديو خصيصا حبيت نعمله الاخت يسرى وكها. وان شاء الله انا نجيكم في فيديوهات جديدة يا ربي، وان شاء الله ربي يسمعنا عليكم كان الخير، وربي ان شاء الله تشوفوا منا وتشوفونا كان في احسن الاحوال يا رب العالمين. وبسلامه وفي امان الله، وربي يخلي لكم ويفضل لكم العزاز عليكم، وربي يعطيكم كل ما تتمناه وكل ما تحبوا يا ربي. ان شاء الله ربي يرزقكم حسب نياتكم. وبسلامه، وان شاء الله ملتقانا في فيديو جديد. بسلامه.